رحيم المالكي، معلومة للسادة المشاهدين، يعني أنت الآن أخطر شاعر في كتابة الأبوذية، وهاي على مسؤوليتي أنا. لا، اكو شباب هسه طلعوا. الآن يكتبون، نعم يكتبون، بس بشكل رائع يعني. الأبوذية بشكل رائع. انت بس انا اقول حتى اكون معك صريح وقدام السادة المشاهدين، انت تفترض تريد تبدا تسوي لنا مساجله مع الابوذيه، تفضل. لا والله مو هاي، بس خلي اقول لك موضوع. انت سريع في كتابه الابوذيه. نعم. يعني انا اريد اعرف رحيم المالكي منين اجت هاي السرعة؟ قرأت حاج زاير بالنسبة للموال، حاج زاير اخطر شاعر موال. نعم. تلمذت ربما على ايده. احسنت، اي نعم. قريته بشكل مفصل حاج زاير، بحيث حفظت موالات حج زاير، صار عندي خزين من حج زاير. من جيت الأبوذية تدري أسهل من الموال. نعم. من جيت أكتب الأبوذية كلش صارت عندي سليقة في كتابة الأبوذية، يعني الأبوذية أنا عندي استعداد أطلع مباشر مع السادة المشاهدين ويردون لي جناسات وأكتبهم. أيوة أنا واثق يعني هاي. فسمعنا أبوذية وأنا حتى أقدر إن شاء الله أقدر أجاريك. لا أنت شاعر كبير أستاذ سمير. يا قلب ما نفع تعبك ولا رباك، وحصتك صارت الدوخة. ولا رباك. يا قلب ما نفع تعبك ولا رباك، وحصتك صارت الدوخة والرباك، بطريقك بعد ما عاين ولا ربيك، من طيعك هم ترد من الحفر حي. الله. روحك هم مثل روحي بهاون، وتدور على الفرح قاعة بهاون، عشت عمري مثل قهوة بهاون، بهاون يدق والنار عين لها علي. الله الله. لأن طقات شمات بهاماي، والشل لا تظن عيني بهاماي، بهاماي إذا عذل رضا يبصم بهاماي، بهاماي أقطعت شان يرضى لبردي. الله حميتك دافعت عنك ورحماك، الطعن أهون ولا لوذا ورحماك، حميتك دافعت عنك ورحماك، الطعن أهون ولا لوذا ورحماك، قلت أوليك ما أعوفك ورحمك، ورحماك وليت وطيبة عمت علي. الله. أنا الواضح والمبين ولا خاف، أنا الواضح والمبين ولا خاف، وانا المارج فنجدامي ولا خاف، ولا خاف، وانا الما نقص وزني ولا خف، اختفيت وخفت خف وزني اللي علي. مهلة طيني واصبر لي لعلماك، اخاف تقول ما يدري لعلماك، انا الساري الواقف لعلماك، لعلماك من اطيح تطيح خرقه على الوطن. الله الله. حبيبي جروحي لك بالروح حالا، الله، ومس تحسن من اليوم حالا، حالا اريدك تنتخيلي وتمر حالا، حالا باشر وين ما تلحق علي. الله. الحزن لايق على قلبه ويا فت، فتحيلي ومع شوفي ويا فت، غبت وانتهت كلش ويا فت، اشم بالذيل والراس البليل. الله. التنخة تريد اجيك اليوم بالحال وانت تعرف حبيب الروح بالحال، اسمع لها وياك ما تقتنع بالحال، ادليك الدرب وترد علي. اسكت لا تظل تشكي بهاماك وتلوم الروح وتعضعض. اسكت لا تظل تشكي بهاماك وتلوم الروح وتعضعض بهاماك، بهاماك اخذ طبع النخل وارفع بهاماك وذا بالطين عرقك. هاي هي. الله شلون استاذ اليوم نستمر البرنامج راح يخلص ابو زياد. لا ان شاء الله انت كلك عطاء استاذ رحيم، وحتى لو نستمر بعد يمكن ساعتين في الأبوذية أنا ما أقدر لك يجوز أوصل لمرحلة. لا أستاذ أنت شاعر مبدع.